السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما وعدناكم في الفيديو اللي قبل ديال لاناليز دي ريسك، هذا مثال تطبيقي ديال لاناليز دي ريسك. دونك أول حاجة غادي نديرو تذكير بلا لوجيك ديال لاناليز دي ريسك كما شرحنا قبل. أول حاجة كنبداو بها هو كنحددو لي زاكتيفيتي، يعني ديتيرميناسيون دو كونتكست. شنو هو الكونتكست اللي غادي نديرو فيه هاد لاناليز دي ريسك، يعني شنو هما لي زاكتيفيتي، البروجي، لي طاش. دونك كنحددو لاكتيفيتي الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. من بعد ملي كنساليو لي زاكتيفيتي كاملين كنجيو كل اكتيفيتي وكنحددو لي طاش ليها، يعني لي طاش اللي متعلقين بهاد لاكتيفيتي هادي. اون فوا كنساليوهم كندوزو لاكتيفيتي الثانيه حتى هي كنحددو لي طاش ديالها. لا ميم شوز لاكتيفيتي الثالثه، الرابعه، الخامسه. اون فوا كنساليو كاع لي زاكتيفيتي كنحددو لي طاش ديالهم، كندوزو لكل طاش عاوتاني كنحددو لي ريسك ديال كل طاش. يعني كما شفنا هنايا لاطاش الاولى عندها الريسك الاول، الريسك الثاني، الريسك الثالث والرابع. دونك كما فات لينا شرحنا، كل طاش خاص يكون عندها لي ريسك ديالها، لحقاش كل ريسك عنده لي بروبريتي ديالو. يعني الا شفتو هنايا هاد الريسك هذا عنده لا بروبابيليتي ديالو، عنده لا غرافيتي ديالو، لا كريتيسيتي، نيفو لي ديسيزيون اللي غادي ناخذو على قبل هاد لو ريسك هذا. ميمكنش غادي نجمعو جوج ديال لي ريسك ولا ثلاثه ونعطيوهم نفس البروبابيليتي ولا نفس الغرافيتي. داكشي علاش كل ريسك خاصو يكون يعني مستقل بذاته. دونك ملي كنساليو لا ليست ديال لي ريسك كندير لهم ليفالياسيون اللي هي كنعطيو لي فالور ديال لا بروبابيليتي ولا غرافيتي ولا كريتيسيتي، وكنحددو لو نيفو على حساب لا ماتريس اللي عندنا، لا ماتريس ديال لي ريسك، وكناخدو اون ديسيزيون فهاد لو ريسك واش اكسبتابل ني با اكسبتابل. من بعد كنديرو لي ميزور دو كونترول. الا شفتو هنايا هاد لو ريسك هذا عنده لي ميزور دو كونترول ديالو سبيسيفيك لهاد لو ريسك. لا ميم شوز ميمكنش نجمعو بزاف ديال لي ريسك ونعطوهم اون ليست اخرى ديال لي ميزور دو كونترول. خاص هاد لو ريسك هذا يكون عنده لي ميزور دو كونترول ديالو، وهنا ماشي مشكل واخا نجمعوهم في واحد لاكاز حيت كلهم ديال هاد لو ريسك هذا. من بعد كندوزو الريسك الثاني كنديرو لا ميم شوز لي ميزور دو كونترول ديالو. فاش كنساليو لي ريسك وكنديرو لهم لي ميزور دو كونترول كندوزو لاناليز ديال ليفالياسيون ديال لو ريسك ريزيدويال. يعني ملي درنا هاد لي كونترول هادو لهاد لو ريسك هذا، شنو هما لي فالور اللي ولاو عندنا، يعني شنو النتيجه اللي ولات عندنا. واش هاد لي كونترول هادو واش نقصوا لنا في لا بروبابيليتي، واش نقصوا لنا في لا غرافيتي، و ميم طون يعني كتنقص لا كريتيسيتي وكيتبدل لو نيفو ديالو. مثلا الا كان الفي يقدر يولي با، الا كان مويان يقدر يولي با. يعني الهدف من هاد لو ريسك ريزيدويال يبين لينا باللي راه هاد لي فالور هادو نقصوا هنايا، سورتو لا كريتيسيتي نقصت، حيت هاد لي كونترول يقدر يكون عندهم تاثير على لا بروبابيليتي، ويقدر يكون عندهم تاثير على لا غرافيتي، ويقدر يكون عندهم بجوج على حساب شنو درنا في هاد والتذكير. هاد لي ميزور دو كونترول خاصهم يكونوا عقلانيين. يعني ميمكنش مثلا ندير واحد الميزور دو كونترول اللي اكثر من البيدجي ديال البروجي، ولا ما نقدرش مثلا نحققوا في المده ديال البروجي. مثلا عندي هاد لاطاش هادي غادي يدار مثلا في سيمانه، ولكن لي ميزور دو كونترول اللي غادي نديرهم في 6 شهور. دونك ماشي لوجيك. دونك ملي كنسالي هاد لاطاش هادي كندير لا ميم شوز بالنسبه لي طاش الاخرين. الطاش الثانيه حتى هي لي ريسك ديالها، لي ميزور دو كونترول ديالهم، وهكذا دوالي. دونك حتى كندوز على لي طاش كاملين ديال لي زاكتيفيتي وكنكون ساليت لاناليز ديال ريسك. دونك هنايا حاولت نشرحها لكم بالطريقه ديال لا كارت مونطال باش كتجي ساهله شويه باش نعقلوا عليها وسهله للاستيعاب. دونك من بعد غادي ندوزو للتطبيق ديال هادشي اللي شفنا. اذا في هذا المثال هذا غادي ناخذوا لاناليز جلوبال دي ريسك. هاد لاناليز جلوبال دي ريسك تيكونوا فيها كاع لي زاكتيفيتي اللي كديرهم الشركه سواء اون جينيرال سواء في لي بروجي ديالها. وغالبا هاد لي زاكتيفيتي هادو كيكونوا جينيرال، يعني ما كيكونوش دي زاكتيفيتي سبيسيفيك. بحال مثلا طرافو دو بانتور، الا بغينا نديروها في مود اوبيراتوار غادي تكون طرافو دو بانتور دو باتيمون اكس ولا ايغري ولا، دونك كتكون سبيسيفيك. هنا هاد لاناليز جلوبال هادي هي نورمالمون اللي كتكون بيس جوانت ديال
ديال بلان HSE يعني كتكون بحال ان ريبيرطوار ديال لي زاكتيفيتي وديال لي ريسك اللي ممكن تعرض لهم الشركه. دونك غادي نبداو يعني من بعد ما سالينا هاد لي زاكتيفيتي هادو اللي ستيناهم غادي ناخذ وحده فيهم هي اللي غادي نديرو بها المثال. وبالنسبه لي زاكتيفيتي الاخرين يعني غادي تحاولوا تطبقوا نفس المثال. دونك انا غادي ناخذ لي زيكسكافاسيون كوم اكتيفيتي برينسيبال. دونك لي زاكتيفيتي يعني دونك ليكسكافاسيون فيها واحد المجموعه ديال لي طاش اللي هما décapage, implantation des cotonnées, l'excavation des puits, chargement, déchargement des camions, le transport des déblais remblais, entrée-sortie des puits. Donc هادو هما les activités حاليا يعني اللي لقيت كاينين متعلقين هادو لي طاش اللي متعلقين بالاكتيفيتي ديال ليكسكافاسيون. من بعد ملي كنحدد كاع هاد لي طاش هادو اللي متعلقين بالاكسكافاسيون غادي ندوز ناناليزي كل طاش بوحدها. دونك غادي نبدا بالديكاباج. دونك في هذا لوكا غادي ناخذ غير الديكاباج. نتوما خلاص غتشوفوا هاد لو ريست ديال لي زاكتيفيتي راه نفس الطريقه باش غادي نخدموا الديكاباج هو باش غادي يتخدموا حتى هما. ليسونسيال هو اننا نفهموا لو برينسيپ. دونك بالنسبه للديكاباج كاينين فيه 8 ديال لي ريسك. الريسك الاول هو l'endommagement d'une installation existante. يعني نقدر نقيس شي installation existante سواء كابل ديال الضوء سواء كوندويت ديال الماء سواء ديال الغاز سواء اي حاجه ممكن تكون في الارض على المومون فاش كنكونوا كنديروا الديكاباج. دونك هذا ان ريسك. الريسك الثاني هو ليكراسمون دون بيرسون. نقدر مثلا في المومون فاش كنديروا الديكاباج بلونجان نقدروا نقيسوا شي واحد حدا لونجان ولا. الريسك الثاني هو ليكراسمون دون اوبجي. يعني لو مومون فاش كيكون لونجان كيتحرك يقدر يقيس ان اوبجي فيكس ولا موبيل. الريسك الرابع هو لا كوليزيون اونتر لي زونجان. يعني نقدروا نكونوا خدامين بجوج ديال لي زونجان وتوقع واحد لا كوليزيون بيناتهم. الريسك الخامس هو ديبار دو فو دون لونجان. تقدر تشعلها فيها في الموتور ولا في وسط لونجان. الريسك السادس هو لا شوت دو لوبيراتور دو لونجان. يعني هذاك السيد لوبيراتور ديال لونجان يقدر يطيح من السلوم فاش يكون كيطلع ولا كيهبط من لونجان. لو ريسك السابع هو لو بروي الصداع. والريسك الثامن هو لينالاسيون ديال دي بوسيير. يعني ديك الغبره اللي كتجي من مورا الديكاباج اللي كتنوض فاش كيتحركوا لي زونجان. دونك هنا ليستينا 8 ديال لي ريسك. غادي ندوزو للريسك الاول وغادي نحددوا ليه يعني نديروا ليه ليفالياسيون. دونك هنا عطيناه لا بروبابيليتي 2 يعني هاد لاكتيفيتي هاد لو ريسك هذا سي اوكازيونيل. عطيناه لا غرافيتي 3 اللي عطاتنا ان كريتيسيتي ديال 2 مضروبه في 3 اللي هي 6. وعلى حساب لا ماتريس لا كريتيسيتي 6 يعني النيفو ديالها با. دونك لا ديسيزيون اللي غناخذو سي ان ريسك اكسبتابل. مي واخا هكاك ما كيمنعش اننا نديرو ليه دي ميزور دو كونترول. دونك حنا باش نزيدو نميتريزيو ونقصو من لا بروبابيليتي غادي نديرو هاد لي ميزور دو كونترول. دونك اول حاجه غادي نديرو ان سكان. غنسكانيو هذيك لا زون اللي غادي نديرو فيها الديكاباج نشوفوا واش ما كاين فيها دي انستالاسيون اكزيستونط. دونك الا لقينا دي انستالاسيون خصنا نحطوهم في ان بلون باش يبقاو كوم ريفيرونس لاي واحد غادي يجي يخدم تما وتبقى لا تراسابيليتي ديالهم. من بعد غادي نديرو لهم الماركاج. غادي نماركيوهم في التيران. يعني غادي نمشيو نحطو بيكيات ونكتبو فيهم مثلا هاد لا زون هادي راه دايز فيها كابل ديال الضوء هادي دايز فيها ديال الماء هادي يعني على حسب لي انستالاسيون اللي عطانا اللي لقينا هنايا في السكان. لاكسيون الرابعه هي لا سونسيبيليزاسيون دو بيرسونيل. يعني غادي نشرحوا للناس اللي خدامين تما يعني لوبيراتور ديال لونجان وفلاغمان وكاع هذوك الناس اللي غادي يخدموا في هذيك لا زون غادي نشرحوا لهم باللي راه كاينين دي كابل الكتريك ولا راه كاينين دي انستالاسيون سو تيران اللي خاصنا نردوا لهم البال. من بعد فاش كنديروا هاد لي ميزور دو كونترول كنجيو نشوفوا شنو لي في ديالهم على لو ريسك. يعني كنشوفوا لا بروبابيليتي واش تحكمنا فيها واش الغرافيتي تحكمنا فيها. دونك شنو لي في ديال هاد لي ميزور دو كونترول اللي درنا. دونك الا جينا نشوفوا هنايا سكاني لا زون باغ رادار سي اون اكسيون دو بريفونسيون. Détermination des installations sur terrain sur le plan, action de prévention.
نماركيو لي انستالاسيون اكسيون دو بريفونسيون لا سونسيبيليزاسيون بريفونسيون. دونك هاد لي زاكسيون كاملين اللي درنا سو سون دي زاكسيون دو بريفونسيون، يعني لي في ديريكت ديالهم تيكون على لا بروبابيليتي ما تيكونش على لا غرافيتي. دونك الا شفتو هنا لا بروبابيليتي كانت عندنا جوج، ومن بعد ملي درنا هاد لي زاكسيون ها هي ولات واحد. باغ كونطخ لا غرافيتي كتبقى لا ميم، يعني في حاله درنا هادشي كامل ولا قدر الله وقع ان اندوماجمون ديال لي انستالاسيون، راه بحال كنا دايرين لي ميزور بحال ما كناش دايرينهم، يعني لي ديكار غادي يكونوا لي ميم، حيت هادشي اللي درناه هنايا درناهم غير دي ميزور دو بريفونسيون. باغ كونطخ الا زدنا مثلا protéger les installations identifiées par une barrière physique. Donc, il a la protection donc les installations les prénoms. Ça veut dire qu'on a une action de protection. Donc, ملي درنا l'action de protection خاص ضروري هاد لا غرافيتي خاصها تنقص. يعني الا تقاس لنا اون انستالاسيون اللي ما كانش بروتيجي ماشي هي اللي تقاس بالبروتيكسيون، دونك غادي تنقص عليها لا كريتيسيتي. دونك هنايا نقدروا نرجعوا لا غرافيتي نرجعوها جوج ماشي ثلاثه، او ميم طون غادي تنقص لينا غادي تولي واحد في جوج هي جوج، دونك لا كريتيسيتي غادي تولي جوج ما غتبقاش ثلاثه. وبيان سور لو نيفو راه كيبقى ديما با ولا ديسيزيون كتبقى اكسبتابل. دونك ملي سالينا من هذا لو ريسك الاول غادي ندوزو للريسك الثاني. الريسك الثاني غنديرو لا ميم شوز. دونك حددنا لا بروبابيليتي في 3، لا غرافيتي عطيناها 5، دونك عطاتنا واحد لا كريتيسيتي ديال 15. 15 يعني النيفو ديالها موين، نقولو اكسبتابل. دونك غادي نجيو ناخدو نديرو لي ميزور دو كونترول ديال هاد ليكرازمون. دونك اول حاجه خصنا نديرو الباليزاج ديال لا زون دو ديكاباج، نليميتيوها تولي معروفه لا زون اللي فيها ديكاباج باش ما يدخل ليها حتى شي واحد. ثاني حاجه غادي نحطو واحد الفلاغمان، واحد السيد اللي غادي يكون حاضي، يعني حاضي دوك لي زونغ اللي ما كيشوفش لوبيراتور ديال لونجا، هو اللي كيغيديه كيقول ليه فين يوقف فين يزيد فين يحبس. لاكسيون الثالثه هو لاكتيفاسيون ديال لالارم موفمون ديال لي زونجان. دونك هذاك لالارم دو ريكول خصو يكون خدام وقت ما كان لونجان كيتحرك باش كينبه الناس الا كان شي واحد حدا لونجان كيعرف بلي راه لونجان كيتحرك. لو بور دي فيتمون هاي فيزيبيليتي، يعني الجيلي يكون صفر ولا احمر ولا يعني لا كولور ديالو تكون فليوريسونت باش كيخلي هذيك لا بيرسون كتبان لوبيراتور في دوك لي زونغلمون. والحاجه الخامسه هو ساسيوري دو لا بريزونس اي ليتيليزاسيون دي ريتروفيزور، نتاكدوا بلي هذاك لونجا عنده لي ريتروفيزور، المرايات ديالو خدامين مزيان وشادين لي زونغل مزيان ومقادين مريقلين ولوبيراتور كيستعملهم، يعني ما كيخدمش بلا مرايات. دونك مره اخرى كنجيو كنشوفوا هاد لي زاكتيف هاد لي ميزور دو كونترول لا بلوبار فيهم كلهم دو بريفونسيون. يعني مره اخرى غادي ينقص لينا لا بروبابيليتي، فاش غادي نجيو نديرو الريسك ريزيدويال غنلقاو بلي نقصات لا بروبابيليتي، تحكمنا في لا بروبابيليتي ولكن ما تحكمناش في لا غرافيتي، حيت من بين هاد لي زاكسيون هادو ما عندناش شي اكسيون دو بروتيكسيون، شي حاجه اللي غادي تبروتيجي مثلا هذاك لا بيرسون في حالات كان يكرازمون ما يوقع ليه والو. دونك بقات لنا لا غرافيتي 5 نيت، ولكن لا كريتيسيتي نقصات من 15 ولات 5، يعني كان نيفو موين هو ولا با، دونك مازال اكسبتابل. دونك حنا قدرنا نقصوا من لو ريسك. دونك ملي سالينا من الريسك الثاني كندوزو للريسك الثالث، هو نفس القضيه، كنمشيو بنفس البرانسيب وكنبقاو غادي مكملين الريسك الرابع الخامس، دونك حتى كنكملوا لي ريسك كاملين ديال الديكاباج. كندوزو عاوتاني لامبلونطاسيون دي كوردوني وكنديروا نفس البرانسيب، وكندوزو لاطاش الثالثه حتى كنكملوا لي طاش كاملين. اون فوا كنكملوا هاد لي طاش هادي كندوزو لواحد لاكتيفيتي اخرى عاوتاني وكنطبقوا نفس البرانسيب. دونك هاد الاناليز دي ريسك نورمالمون حطيناها بهذا الشكل هذا باش كتسهل علينا اننا ما نعاودوش، يعني ما تكونش لا غودوندونس ديال لي زاكتيفيتي ولا ديال لي طاش، حيت باش تخدم في اون طابل صعيب شويه باش تعرف شنو هما لي طاش اللي درتي واللي عاودتي
دونك هكا كتعطيك واحد لا فيزيون كلير على شنو درتي وسهله في القرايه. مي اون جينيرال باش نبريزونطيوها غادي نديروها في اون طاب، يعني ماشي هذه لا فورم اللي كتحط فيها في يعني لا فورم اوفيسيال. هذه غير باش ديروا البريباراسيون، يعني تسهل عليكم لاناليز دي ريسك. دونك في البارتي الثانيه غادي نحاولوا نحطوا هذا الشيء اللي شفنا غادي نحاولوا نطبقوه في اون طابل داناليز دي ريسك اوفيسيال، يعني اللي غادي نقدروا نحطوها كوم دوكيمون اوفيسيال مع البلان اش اس او. إذن في هاد البارتي هادي غادي نحاولوا نديروا لا بروجيكسيون ديال هذيك لاكارت اللي صاوبنا قبيله ديال لاناليز دي ريسك، غادي نحاولوا نحطوها في اون طابل دونك اللي هي لا فورم فينال ديال لاناليز دي ريسك. دونك كما كتشوفوا هنايا هادي هي لا ماتريس ديالنا ديال لا كريتيسيتي اللي غادي نعتمدوا عليها باش نيفاليو لي ريسك، وهادي لا ليجوند ديال البروبابيليتي و لا غرافيتي. دونك غادي نبداو. قبيله كنا اختارينا يعني ليكسكافاسيون كوم اكتيفيتي برينسيبال، دونك هي اللي غادي نخدموا عليها دابا. نحطوا ليكسكافاسيون هنا، دونك من بعد لي طاش غادي نبداو بلاطاش الاولى اللي كنا اختارينا اللي هي الديكاباج. دونك بالنسبه للديكاباج غادي نبداو بلو ريسك الاول، كنا قلنا اندوماجمون دون انستالاسيون اكزيستونت. عطيناها في البروبابيليتي 2، عطيناها في الغرافيتي 3، دونك 2 و 3 اوتوماتيكمون غادي تعطينا هي 6 لا كلاسيفيكاسيون موديري هي موين. دونك بالنسبه لي ميزور دو كونترول غادي نحاولوا نحطوهم مجموعين في خانه واحده. Donc, comme on a scanné la zone par radar, détermination des installations sur un plan, marquage, sensibilisation. وغادي نجي نزيدو هنايا كنحاول ندير دياز باش نفرق ما بين لي كونترول، يعني باش نعرف كل وحده فين كاينه. من بعد كندير الكالكول ديال لو ريسك ريزيدويال، يعني لا بروبابيليتي شحال كانت عندنا وشحال ولات. دونك كانت دونك هنا كندوزو كنحسبوا لو ريسك ريزيدويال، يعني لا بروبابيليتي ولات لنا 1 ولا غرافيتي بقات الجوج، حيت كما قلنا زدنا واحد لاكسيون دو بروتيكسيون اللي اثرت لينا على لا غرافيتي نقصات تاع الجوج. دونك اوتوماتيكمون هو كيتحسب لينا لا كريتيسيتي ولا كلاسيفيكاسيون. دونك ندوزو للريسك الثاني هو اكرازمون دو بيرسون. écrasement du personne. عطيناها لا probabilité 3 وفي لا gravité عطيناها 5. دونك غادي نحطو لها لي ميزور دو كونترول ديالها. من بعد كنحسبو لو ريسك ريزيدويال 1 ولا غرافيتي مازال هي 5 حيت كما قلنا درنا دي زاكسيون دو بريفونسيون.
دونك اوتوماتيكمون غادي يتحسب لي الريسك ريزيدويال. من بعد غادي ندوزو للريسك الثالث اللي هو ليكرازمون دان اوبجي. عطينا في لا probabilité جوج، عطينا في لا gravité 4. دونك غادي نحطو ليه لي ميزور دو كونترول. وغادي نحسبو ليه لا فالور ريزيدويال. دونك لا probabilité كانت جوج ولات واحد نقصات، و لا gravité غادي تبقى لا ميم 4. دونك في لا criticité ولات 4. Le risque l'autre هو collision entre les engins. عطيناها في لا probabilité 3 وعطيناها في لا gravité 3. دونك غادي ناخدو ميزور دو كونترول. فوالا. دونك من بعد لا فالور ريزيدويال ديال الريسك، لا probabilité نقصات لواحد، درنا دي زاكسيون دو بريفونسيون. لا gravité بقات لا ميم متبدلاتش. دونك وكنكملو بحال هكا حتى كنديرو لي ريسك كاملين، يعني ديبار دو فو لا ميم شوز. انا في المثال اللي قبل ما كملناش. It's 15 hours. هنا في المثال اللي قبل ما كملناش لي ميزور دو كونترول ديال هاد لي ريسك هادو. دونك غادي نليستي غير لي ريسك. دونك غادي نزيدو لي ريسك اللي باقيين. لا اون ديبار دو فو بقى لنا الريسك ديال chute de l'opérateur, le bruit, l'inhalation des poussières. دونك كيما قلنا قبل غادي نجرو هاد لي زيليمون باش يبقاو بحال هكذا. دونك ما نحاول ما نفيزيونيهمش بحال هاد الشكل هذا، حيت من بعد غادي نحتاجهم في لي فلتر. نفوا مثلا نبغي نفلتري بالاكتيفيتي كيكون عندي ساهل باش نفلتري. الا درت لهم لا فيزيون بحال هكا جمعتهم بحال هاد الشكل، دونك ما نبقاش نقدر ندير الفلتر. دونك وكنكمل بحال هكذا في هاد لاطابل هادي، يعني كناخذ داكشي اللي درت في لاكارت مونطال كنحطو هنايا، ولا كنخدم ديريكتومون. الا كنت غادي نرتاح في هاد لاطابل بحال هاد الشكل نقدر نخدمها ديريكتومون بلا ما ندوز بديك ليطاب اللي قبل. من بعد هنايا كيعطيني لي ريسك اللي طالعين، مي اون جينيرال هادي هي لا فورم ديال لاناليز دو ريسك فينال. يعني هنايا كندير السميه ديال لو بروجي، لونتربريز، لا ريفيزيون ديال لاناليز دو ريسك. هنا كريي بار، لا دات دو كرياسيون، وهنا شكون اللي دار لا ريفيزيون، هنا لابروباسيون، وهنا لو دوكيمون بارون. كيما قلنا قبيله هذه اون اناليز دو ريسك جلوبال، يعني غادي يكون لو دوكيمون بارون ديالو هو البلان اش اس او. من بعد كنامبريميوه في بي دي اف وكنجوانيوه البلان اش اس او، وفي الاخر كتعطينا لا ماتريس. دونك هذه لا ماتريس دو كونترول هي عطاتنا هنايا
اللي كانوا عندنا شحال كانوا 4 قبل الكونترول بقاو 4 مي هنا كانوا عندنا جوج ديال لي كاف اللي كانت لا كريتيسيتي ديالهم موين من بعد ولا عندنا كلشي في الخضر يعني كانوا في لابارتي جون رجعنا كلشي في الجهه الخضراء يعني نقصنا حاولنا نميتريزيو شويه لو ريسك ديال ليكسكافاسيون. الى عجبكم المحتوى ديال الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه، ديروا جيم وتابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد نتوما الاولين. ومن طبيعه الحال الملاحظات ديالكم مهمين بزاف في تطوير المحتوى ديال القناه، ولهذا فضلا وليس امرا خليو الملاحظات ديالكم في المكان الخاص بالتعليقات.